بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وتبارك الله أحسن الخالقين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا تقبل منا صلاتنا ودعانا يا ربنا يا مولانا إنك أنت السميع العليم ولا تضرب بهم وجوهنا يا إله العالمين ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم من أصبح وحاجته وطلبته إلى مخلوق فإن حاجة وطلبته إليه يا مولاي وحدك لا شريك لك اللهم اجعل أول يوم هذا صلاحا واغفره فلاحا وآخره نجاحا وأعد من كل يوم أوله فزه وأوسطه جدا وآخره وجه اللهم ارزقني خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما بعده واصرف عني شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما بعده يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا من لم يعقب الجريء ورميتك السترة يا كريم الصفح يا عظيم المن يا حسن التجاوز يا باسط اليدين برحمتك يا صاحب كل نجوى منتهى كل شكوى يا مبتدئا من نعمك قبل استحقاقها يا ربنا يا مولانا يا سيدنا يا غاية المقداس الغلط الشر وقلبي بالله اللهم إنا نحمدك على كل نعمة ونشكرك على كل حسنة ونستغفرك من كل ذنب ونسألك من كل خير ونستعيذ بك من كل بلاء ولا حول ولا قوة إلا بك يا عودتي إلا كربتي ويا غياثي إلا شدتي ويا ويلي في نعمتي ويا منجي في حاجتي ويا مبدئي في وقتي ويا منقذي من هلكتي ويا كالي في وحدتي كل قضيتي ويسر لي أمري واجمع لي شغلي وأنجي لي طلبتي وأصلح لي شأني واغفر لي محمدي واجعل من الأمر فرجا ومخرجا ولا تفرق بيني وبينك عافية غد ما أبقيتني وفي الآخرة إذا توفيتني برحمتك يا أرحم الراحمين الله